مرحبا، معكم عبد الرحمن حمادة، أخصائي النطق ولغة. راح أتكلم في كل حلقة عن مشكلة من مشاكل النطق. راح أكون مبسوط لو كان في تفاعل وأسئلة من قبل الأهالي والمهتمين. بإمكانكم التواصل عبر صفحتنا على الفيسبوك. أنا حابب أوضح عن شغلة مهمة جدا، هي الفرق بين الحرف والصوت. الصوت هو الذي نسمعه ونحسه، أما الحرف هو رمز كتابي بنعبر فيه عن صوت معين. إحنا مهمتنا كأخصائيين نطق ولغة، مهمتنا هي معالجة الأصوات وليس الحروف. هذا وبارك الله فيكم. تابعوني على صفحة المبدعون لعلاج النطق ومشاكل الكلام.